بسم الله الرحمن الرحيم. حديث هذه المرة أو الرؤية عجيبة وفيها فوائد كثيرة جدا وفيها بشارات من النبي صلى الله عليه وسلم. النبي الكريم كان في قيلولة في بيت أم حرام، صحابية جليلة من خالات النبي صلى الله عليه وسلم، كان في قيلولة. ففي تلك القيلولة قام من نومه يضحك، فأم حرام تقول له: يا رسول الله ما يضحكك؟ فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت قوما أو رأيت أناسا من أمتي يركبون ثبج هذا البحر كالملوك على الأسرة. فتقول له أم حرام: ادعو الله يا رسول الله أن أكون منهم. فيقول: أنت منهم. ثم يغفو مرة أخرى صلى الله عليه وسلم فيقوم وهو يضحك، فتقول له: يا رسول الله ما يضحكك؟ قال فيقول: رأيت أناسا من أمتي يركبون ثبج، وفي بعض الروايات ظهر هذا البحر كالملوك على الأسرة. فتقول: يا رسول الله ادعو الله أن أكون منهم. فيقول: أنت من الأولين، أنت من الأولين. فبقيت أم حرام وهي يقال لها شهيدة البحر رضي الله تعالى عنها إلى أيام ما غزا بهم معاوية إلى قبرص، ثم وقعت عن ناقتها وماتت في تلك الغزوة اللي هي غزوة قبرص الأولى. غزوة قبرص الأولى ماتت فيها رضي الله تعالى عنها في سنة 27 أو 28. اسمعوا هذا الحديث، الحقيقة أنه حديث عظيم فيه فوائد كبيرة، حتى أن أحد الدكاترة الدكتور علي عبد الفتاح من جامعة الملك سعود ألف كتابا في 276 صفحة في حديث رؤية أو حديث أم حرام ورؤيا النبي صلى الله عليه وسلم، وسأجعل رابطا للكتاب في أول تعليق إن شاء الله تعالى. عن أنس بن مالك، طبعا السيدة أم حرام رضي الله تعالى عنها هي خالة أنس بن مالك. كان في أم حرام وأم سليم، أختان. أم سليم هي أم أنس بن مالك، وأم حرام هي خالته. وكان لأم سليم وأم حرام كان لهما أخوان، حرام وسليم، واستشهد في إحدى الغزوات، استشهد. فبالتالي الأسرة دي كأنها يعني مليئة بالشهداء، وأسرة عظيمة اللي هي أسرة أم حرام وأم سليم رضي الله تعالى عنهما. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يهتم بهما لكبر سنهما ولمكانتهما ولكونهما محرمين أيضا. فكان يدخل في بعض الأحيان يقيل عند أم حرام، وكانتا تسكنان قريبا من قباء، والنبي صلى الله عليه وسلم تقريبا كان ممكن كل أسبوع يزور قباء. فإذا ذهب إلى قباء دخل عند أم حرام، فربما وضعت له طعاما، وربما قال عندها، وربما صلى بهم كما حكى أنس في عدة مرات. فاسمعوا هذا الحديث الرائع، وهو في الصحيحين والمسند والسنن وغيرها من الكتب، وهو يعني لا إشكال في صحته. عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على أم حرام تحت عبادة بن الصامت، فدخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فأطعمته وجعلت تفلي رأسه، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم استيقظ وهو يضحك. قالت: فقلت: وما يضحكك يا رسول الله؟ قال: ناس من أمتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله يركبون ثبج هذا البحر ملوكا على الأسرة، أو مثل الملوك على الأسرة. شك إسحاق بن عبد الله الراوي عن أنس. قالت: فقلت: يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم. فدعا لها
رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم وضع رأسه ثم استيقظ وهو يضحك المرة الثانية، فقلت: وما يضحكك يا رسول الله؟ قال: ناس من أمتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله كما قال في الأول، يعني كالملوك على الأسر. قالت: فقلت: يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم. قال: أنت من الأولين، المجموعة الأولى. فركبت البحر في زمان معاوية بن أبي سفيان فصرعت عن دابتها حين خرجت من البحر فهلكت. حديث في البخاري ومسلم كما قلنا. الحديث كما نرى في بشارات وفي يعني معجزات أخبر بها النبي صلى الله عليه وسلم. النبي أخبر عن بقاء أمته واستمرارها وقوتها حتى أنها تنتقل، وده قد يؤرخ إلى مسألة انتقال الأمة من الغزو في البر إلى انتقالها في الغزو في البحر. هنا الحديث ينبئ بأشياء عجيبة. عن أنس بن مالك، طبعا أنس معروف خادم النبي صلى الله عليه وسلم، قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على أم حرام. أم حرام دي خالته، خالة أنس، أخت أمه اللي هي أم سليم. كان يدخل عندها لأنها كما قلنا يقول النووي إن أجمع العلماء على أن أم حرام وأم سليم أو أم حرام وأم سليم كانتا يعني محرمين لرسول الله صلى الله عليه وسلم، واختلفوا في سبب المحرمية. فبعضهم يقول بأنها كانت خالة للنبي صلى الله عليه وسلم، وبعضهم يقول بأنها واحدة منهما أرضعت النبي، وبعضهم يقول أن أم حرام كانت أختا لآمنة من الرضاعة، وبعضهم يقول إنها كانت خالة لبعض لآباء النبي أو بعض أجداده، لكن هم مجمعون على كونها محرما، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدخل ممكن يريح عندها، يقيل في القيلولة، ينام، تضع له طعاما، يقوم يصلي يصف بجانبه أنس، وتكون أم حرام وأم سليم خلفه. وكما قلنا كان سكنهن قريبا من قباء، ومعروف قباء خارج شوية عن المدينة، فالنبي كان يخرج كل سبت أو كل أسبوع إلى قباء، فلا يذهب إلى قباء إلا ويدخل عند أم حرام رضي الله تعالى عنها وعن أختها أم سليم، يعني هاتان المرأتان العظيمتان. فدخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فأطعمته، وضع الطعام وجعلت تفلي رأسه، يعني وهذا يدل على شيء جائز، وليس معنى أن في قبل كما ساخر بعضهم وحتى يطعن في صحيح البخاري أو يطعن في الروايات، وإنما هذا شيء نوع من يعني ممكن التنظف، ممكن شيء يصنع عادة في بعض البيئات ليس فيه شيء، لكن بعضهم لا يستطيع أن يفهم. المهم، وجعلت تفلي رأسه فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم استيقظ. طبعا في بعض الروايات ان ده كان في القيلولة، قال عندنا رسول الله، أو وهو قائل، يدل على أنه كان في منتصف النهار. ولذلك البخاري أوردوا في عدة أبواب أو في عدة كتب، كتاب الجهاد، كتاب الاستئذان، في كتاب التعبير طبعا، وعنون له باب الرؤيا في النهار، إشارة إلى أنه ردا على بعضهم اللي يقول أن الرؤيا لا تكون إلا بالليل. فالنبي رأى تلك الرؤيا المبهرة، رآها في وقت الظهيرة في نومة القيلولة، لأن بعضهم يعتقد أن كل ما رآه خاصة في الظهر أو رآه في النهار أنه لا يكون رؤيا. لا، يمكن رؤيا أن تكون في أي وقت، وقد تكلمنا على ذلك في بعض الحلقات السابقة، وإن كان الغالب أنها تكون في الليل، في وقت السحر، في وقت التنزل الإلهي، في وقت نزول الملائكة، لكن لا يمنع أن تكون بالنهار ظهرا أو عصرا أو غير ذلك من الأوقات. قالت فاستيقظ وهو يضحك. في بعض الروايات عجبت من نفر أو من أناس، فهذا الضحك إشارة إلى الرضا، مبسوط، لأنه الرؤيا تبشر يعني انطلاق الأمة، وتبشر بزيادة قوة الأمة
إنها في بقائها حتى أنها ابتدأت تنتقل من الغزو في البر إلى الغزو في البحر. وده تطور كبير يعتبر هكذا، لأن في بداية المسألة النبي صلى الله عليه وسلم طبعا لا يعرف الغزو في البحر، بل كما يقول بعض مشايخنا أن النبي لم يرى البحر تمام، والعرب لم تكن يعني عندها معرفة بالخروج في البحر. ولذلك عمر رضي الله تعالى عنه كان يمنع من الخروج في البحر، حتى أن معاوية بن أبي سفيان كان على الشام واستأذنه مرات للغزو في البحر فمنعه. وبقي معاوية بن أبي سفيان وهو كان جمعت له الشامات، كان واليا على الشام حتى عصر عثمان بن عفان، فما زال به حتى وافق على الغزو في البحر. فكان دي بداية الغزوات، أو أول من غزا في البحر معاوية رضي الله تعالى عنه. والرافضة الذين يطعنون فيه يعني هذا من ضمن فضائل معاوية رضي الله تعالى عنه، إنه هو كان في أول غزوة في البحر. فالمهم وافق عثمان بشرط إنه لا يجبر أحدا على الخروج، وأن يكون الخروج معه اختياريا. فبدأ بتلك الغزوة التي خرجت فيها أم حرام رضي الله تعالى عنها. فقلت وما يضحكك يا رسول الله؟ كما قلنا ضحك النبي هنا ضحك رضا وسرور في بقاء أمته، في قوتها، في زيادتها، حتى أنها ابتدأت تخرج إلى غزو البحر. قال أناس من أمتي عرضوا عليه، كأنه زي شريط سينمائي في منامه، غزاة في سبيل الله، فهو راض إن بدأ الغزو في البحر. يركبون ثبج في بعض الروايات ظهر، قيل وسط وقيل متن وقيل ظهر في بعض الروايات. ملوكا على الأسرة، إشارة إلى تمكنهم، قيل ملوكا على الأسرة متكئين، يعني ده في الجنة، إشارة إلى جزائهم في الجنة. والأصح أنه إشارة إلى تمكنهم، أنهم أصبحوا إشارة إلى كثرة عددهم وعدتهم وتمكنهم في سفرهم وفي رحلاتهم في البحر. وده يدل على التقدم الكبير اللي تحقق في الأمة. عرضوا عليه غزاة في سبيل الله يركبون ثبج هذا البحر ملوكا على الأسرة، أو مثل الملوك على الأسرة، شك إسحاق. قالت فقلت هي لما سمعت هذا، شوف رغبتها في الغزو، رغبتها في النساء، لم تكن تقاتل، لكن كانت تخدم المقاتلين، تطبخ، تداوي الجرحى، يعني تكون هي في الخلفية للمساعدة. وده اللي حصل مع السيدات الفاضلات. كنا في الغزوات خلف الجيش يمرضن المصابين ويطعمن ويسقين ويداوين الجرحى، ده فعلهم في الغزوات. ملوكا قالت فقلت يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم، فدعا لها. وبعض الوقت فقال أنت منهم، كأنه دعا لها في الأول وبعدين أوحي إليه بقبول الدعاء، فقال أنت منهم، أو لتأكده من قبول دعائه صلى الله عليه وسلم. ثم وضع رأسه، نم مرة ثانية فرأى رؤيا أخرى. يبقى الرؤيا الأولى وده جيش يغزو في البحر، وبعدها الرؤيا الثانية جيش آخر. ولذلك في الجيش الثاني استيقظ وهو يضحك، لأنه نفس الشيء، الله الأمة تتوسع. فقلت وما يضحكك يا رسول الله؟ قال ناس من أمتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله، كما قال في الأول، يعني كالملوك على سر. قال فقلت يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم. شوف هي مدى عزمها، إنها عاوزة تكون مع الأولين ومع الآخرين، يعني عاوزة تكون في الجيش الأول والجيش الثاني علشان تكسب الأجر. لكن النبي قال أنت من الأولين، ولم يدعو لها مع الآخرين لأنها ستموت. وده إشارة إلى كونها ستستشهد في الغزوة الأولى ولن تدرك الغزوة الثانية التي كانت بعد الأولى بسنوات، وكان على رأسها يزيد بن معاوية. فقال ناس من أعرض، المهم قال فقلت يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم. قال أنت من الأولين، يعني مش هدعي لك مع التانيين لأن أنت من الأولين. وقد كما قلنا ده إشارة إلى وفاتها في الغزوة الأولى وأنها لن تدرك الغزو الثاني. ده كله نبوءات وإخبار يعني بالغيب، أن المسلمين تزداد قوتهم وعظمتهم وأنهم يغزون في البحر، إشارة إلى الغزوة التي نفذت في سنة 27 أو 28 على يد معاوية في خلافة عثمان رضي الله تعالى عنه، اللي هي في قبرص.
تمام. وهي كانت معهم السيدة أم حرام، وكان معها زوجها عبادة بن الصامت، وكان في أبو الدرداء وأبو ذر وشداد بن أوس ومجموعة من الصحابة ومجموعة من التابعين. وفعلا سيطروا على قبرص، وعملوا معها اتفاقية، وأصبحت تدفع الجزية. في خروجهم من قبرص سقطت من على دابتها السيدة الفاضلة الشريفة الكبيرة أم حرام رضي الله تعالى عنها، ولذلك قبرها ما زال في قبرص، ما زال يقال قبر المرأة الصالحة، قبرها معروف. حتى في بعض الكتب وإن كان تلك العبارة لا نرتضيها يقولون بأن العجم كانوا يستسقون بقبرها، وده غير مرضي في شريعتنا، لكن ده بعض العلماء يذكروا حكاية عن حال العجم وليس موافقة. فقال أنت فركبت البحر، المهم ماتت في تلك الغزوة. فده إشارة إلى غزوتين في البحر بتلك الرؤية العظيمة، وإشارة لهذه المرأة الفاضلة لها خالة أنس، للسيدة أم حرام بنت ملحان أخت أم سليم بنت ملحان، اللي هي أم سليم أم أنس بن مالك. وكما قلنا لهما أخوان استشهدا في بئر معونة، وهما سليم وملحان، رضي الله تعالى عنهم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.